وسي عبد الاله، الله يهديك، الله يهديك خاينا هانيين، الله يهديك. و10 سنين صاحبي، و10 سنين ما نزلتش خنشه السيما في قصر كبير وما نزلتي حتى شي حاجه. انا عيقول لي دابا انت شحال وانت في هاد المواقع كتهضر، قلنا شنو الاستراتيجية الا طلعتي، شنو الاستراتيجية؟ ولا كتنزعينا كتقول انا حيدكم الساعة، دابا كتنزعينا درتيها، ودابا لا قلنا نندم خصني نرجع. كلا تصافي، سالات المهمة ديالك، بقى لك امل واحد هو تبقى تقلب فين تتشعبط. قلتي على ان الشيعة اخوانك ياك، والولاء ديالك ليلم حيد ايتيم. دابا حب الوطن من الايمان، والانسان اللي.